مساء الخير البنات، شكرا لكم وحده وحده. نتوما راه ماشي غير متتبعات، نتوما خواتاتي وعشتوا معايا من ال départ الحياة ديالي ومتقاسمه معكم كل شيء وعزازات على قلبي، قسما بالله راكم عزازات. شفتوا راه كنقرا les commentaires ديالكم، vraiment عينيا عياو، ils sont fatigués. قدر الله ما شاء فعل، وهذه هي الحياه، c'est pas grave. وحاجه اللي تعلمتها اللي نقدر انا نقولها لكم وتستافدوا منها، ان سبحان الله une fois كيوصلوا ولادكم لسن المراهقه، سبحان الله بزاف المفاجات كيبانوا، بزاف الحوايج ما كتكونوش مستعدين ليهم، وخصوصا الا كانوا عندكم متابعين وكيوصلوا تقريبا سن المراهقة في نفس الشيء، كيبداو يبانوا لكم شي حوايج، des surprises، مشاكل صحيه. اش غنقول لكم، هادشي اللي عطى الله وقدر الله ما شاء فعل، وحنا مستعدين الحمد لله لاي حاجة اللي عطانا ربي، حنا راضيين بها. غير واحد الحاجة نقولها لكم، انايا راه دائما غتبقاو تشوفوني في المغرب وفرنسا. كم عارفين المغرب وفرنسا عندنا ساعتين ديال الطريق. je serai toujours là. نفطر في فرنسا، غنتغدى في مراكش، فهمتوني؟ يعني الحمد لله، يعني ماشي شي دولة بعيده، قرابين. انا ديما معاكم لان كاينه خدمتي هنا، خدمتي غتستمر عادي جدا بحال شي حاجة ما تبدلات. عندي une très bonne équipe، عندي équipe زوينة واعرة professionnelle. نفس الخدمة راكم تتشوفوا الحمد لله الخدمة كيفاش غادية professionnelle، غيبقى نفس ال système، نفس الشيء، حتى شي حاجة ما تبدل. غتبدل غير نزيهة انني غتشوفوني plus في فرنسا وغتشوفوني هنايا في المغرب، يعني غتوليو تشوفوني plus في فرنسا وفي المغرب في نفس الوقت، راكم نتوما عارفين الاسباب. وتصوروا يا البنات، انا هاد الفترة اللي كنت غابره عليكم كان خاصني ضروري نلقى محل للسكن ما بعيدش من المستشفى. C'est une galère، les conditions ديال le loyer تبدلات في فرنسا، حيت انا تقريبا من 2020 يعني خديت داري، شريت داري. للاسف البلاصة اللي فيها انايا، اللي عندي فيها الدار انايا، ما نقدرش نجلس فيها لان les soins اللي محتاجينه ما كاينش في هذيك البلاصه، d'accord؟ خاص واحد البلاصة spéciale هي اللي vraiment فيها les soins top. وهذا يعني كان خاصني ضروري نلقى un loyer في نفس البلاصه. مشيت انا والزوج ديالي ليل ونهار، ليل ونهار، الحمد لله ربي يسر. وغنشارك معكم هادشي، غنشارك معكم جوله، غنشارك معكم كلشي، راه صورت لكم كلشي، غنحط لكم ان شاء الله هادشي في يوتيوب باش يكون فيديو على حقه وطريقه وتشوفوا كلشي ب les détails معايا. وحاجه زوينه، غنبقى نمشي نجيب لكم معايا حويجات، نجيب لكم معايا بزاف ديال الحوايج ان شاء الله للبوتيكات ديالي من فرنسا. غنكون sur place نرسلهم ليكم، بعض المرات نجيبهم معايا. والحمد لله واحد الحاجة مهمة ان la technologie تبدلات، يعني حتى الخدمة ديالك ممكن تكونتروليها à distance. انا كتعرفوني راه انا الخدمة ديالي هي ال e-commerce، يعني فين ما كنت في العالم mon travail ما كيحبش. وزادت ان ما شاء الله ولاو حتى les caméras اللي بغيتي ت surveiller الخدمة ديالك ولا اللي عندك محل، دابا كاميرات ولاو vraiment جد ذكيات، جد ذكيات، بحال اللي كنتي حاضره، بحال اللي كنتي جالسة في المحل ديالك. voilà، من هذه الناحية الحمد لله مرتاحه، زائد انني عندي équipe واعره، زائد انني الخدمة ديالي هي ال e-commerce. راكم شفتوني انايا عامين تقريبا، غادي في عامين وانا في المغرب، mon travail راه في فرنسا عادي، واخا انا كنت في المغرب c'est la même chose. حتى بالنسبة للمغرب حتى شي حاجة ما غتبدل. ايوا يا اختي، هادشي اللي عطا الله. وباش تلقاي école اخر العام ماشي سهله. دينا ليهم الوريقات. علاش حنايا يعني اضطرينا ان نخر العام نهز الوليدات. عرفتي الوليدات، عرفتي شحال بدلت لهم déjà المدرسة هنايا، وعاد تهزيهم، ما بقى 3 شهور تقريبا اوائل نهاية العام، تهزيهم تديهم كتعطيهم des certificats، كيشوفوا علاش حنا جايين en urgence، علاش جايين en urgence. الحمد لله سفيان والياس لقينا ليهم école، درت لهم école privée في فرنسا، والبنات الاخرين اسيا وياسمين تا هما يا الحمد لله école ديالهم غيبداو فيها. هادشي كلشي درناه بلي كنا غابرين عليكم لاننا كنا كنقلبوا، محتاجين الوقت باش نقلبوا، لا بالنسبة للسكن، لا بالنسبة للمدارس. voilà هادشي اللي كاين. وسبحان الله ربي شحال. غنعيش في ال sud، في جنوب فرنسا، غادي نرجع لجنوب فرنسا فين كنت. C'est incroyable، الناس ديال le sud راكم وحق الله الا عايشين الحياه، والله الا حول تبارك الله. الاغلبية ديال العرب كاينين في ال sud. راه الفترة باش هبط شفتوا الفيديوهات كلهم شمش. انا فين كنت ساكنة غير الشتا، البرد، بنادم معبس، قسما بالله الا vraiment البلاصة فين غنسكن ça rien à voir les gens، والله ça rien à voir. قلت لحمزة c'est pas possible، واش هادو هما الفرنسيين؟ حيت اغلبيتهم ما كيضحكوا معبسين. Mais franchement البلاصة فين غنسكن c'est incroyable. طلعت للطوبيس، هذيك مولا الطوبيس شافتني كنحسب ليها في هذوك، كنت غادي نمشي la gare، نمشي عند اختي. اش كنت صورت لكم، راني كنت مشيت عند اختي. ايوا لالا عليك، بديت كنجبد لها في هذوك الريالات، بديت نعطيها 1 euro 50 ولا 1 اورو 30. هي تقول لي madame non non c'est pas grave، قالت لي la gare elle est à côté، vous ne payez rien. هذه ايوا يا اختي اش غنقول لكم، هذه هي الحياه، راه كتكوني بوحدك وكيجي يطلعوا لك des surprises. عسى على كتكوني responsable على 5 enfants، اكيد les surprises. وصراحة ما كنتش متوقعه، mais bon المكتوب هو هذا وصافي. و dommage ما قادرش نشرح لكم plus، يا ريت كنت نقدر نشرح لكم، لان الا شرحت لكم plus غادي غير c'est pas bien، c'est pas bien. Voilà، de mon côté c'est pas bien. ليكم نتوما تقدر تستافدوا منها، mais de mon côté c'est pas bien. داكشي علاش ماشي ليا انايا شخصيا، داكشي علاش كنفضل انني نتوما راكم تبارك الله موالي الخير، راكم فاهمين و voilà. فقط دعواتكم. شكرا لكم بزاف على الكومونتيرات الزوينين. راني قطعت ال reel، ما قدرتش نكملو ليكم لان جاتني شوية قاصحه، mais c'est pas grave، هذه هي الحياه. والله الا زعما سبحان الله، انا كنت في Avignon le sud، le 84 فين سكنت 8 سنين، عامين في Carpentras le sud. انا Marseille bien sûr كنعرفها، mais franchement هاد البلاصة هادي les gens ils sont différents، والله مختلفين، ما عرفتش شنو السبب. Mais bon الحمد لله، هادشي اللي بغينا، لان انا ولفت هنا بنادم ضاحك، بنادم دار الدنيا بركله، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. تدخلي شي كافي تشربي كافي، كلشي كيضحك، كلشي كيدير، فهمتيني؟ ولفت هاد الجو هذا. باش توصلي اختي كتشربي قهوتك على الصباح بنادم معبس وهذا، ولا كطلبي قهوتك وهذاك اللي كتبيع عليك معبسه، لا. Mais franchement هاد البلاصة هادي والله الا زعما j'étais surprise انا وحمزه، vraiment les gens sont souriants، accueillants، vraiment top. Voilà، يعني ولادي الحمد لله غنديهم بلاصة زوينه. وانا اختي راه ديما معاكم هنا في المغرب، غتشوفوني بزاف هنا في المغرب، راكم عارفين كاينه الدار ديالي، خدمتي، voilà، كلشي غيبقى هو هوايا. داري elle est sécurisée، كاين الحمد لله le gardien H24. Voilà، يعني غتشوفوني بزاف في المغرب. ودابا كنفكر بزاف ديال الافكار نجيب لكم شي حاجه، ما عرفتش، تيقول لي واحد الراس نقرص لكم مثلا les sacs، les trucs بحال داك ال sac ديك المرة اللي صورتو لكم. Non، ne te montre pas، d'accord؟ T'as pas le t-shirt. Viens ici. Tu veux quoi؟ كنعس فيه. Ah، tu veux faire pipi؟ سير دير pipi. Voilà يا اختي، هادشي اللي كاين. قريبا غتشوفوني في خالتي فرنسا وهادشي اللي كاين، وموجده لكم des reels جولة فين غنسكن سميتو، وموجده لكم جوج ولا ثلاثة ديال الفيديوهات ديال اليوتيوب تا هما غنحطهم لكم. ايوا هادشي اللي كاين اختي، هادشي اللي كاين. هذه كانوا كيقولوها قبل، كانوا عادي كيولدوا الشارع يربي. حنا هاد الجيل اللي ولد دابا، يعني في الجيل ديالي انا ديال الثمانينات وحتى التسعينات، تبارك الله كاين اللي مجوجه بكري ولادها كبروا، c'est très difficile، ما كاينش. عمرني ما لقيت شي reel تيهضروا على انك ولادك يوصلوا للمراهقه، راه كاين بزاف ديال التحديات وديال المشاكل غتبان. تحد ما علمني باش ندير نكون مستعدة نفسيا، وخصوصا اللي والدين ثلاثة متابعين بحالي انايا، نكون مستعدة لجميع التحديات اللي غيكونوا، لان vraiment تحديات صعيبة وخايبه. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ C'est la vérité، c'est la vérité. وهادشي اللي عطا الله، وهادشي اللي عطا الله السوق vraiment صعيبه، صعيبة بزاف. عندكم صحابو يكبروا وتهناو، ما عاد تكثر المسؤولية وما عاد تصعبوا تجيريوهم. سلام البنات، مساء النور، مساء الخير، مساء الانوار. من هنا نص ساعة بالضبط، دابا 5:30، غنحط لكم ال reel. Voilà، جيت نقولها لكم، جيت نذكركم. من هنا نص ساعة ان شاء الله غادي تتفرجوا في ال reel اللي المدة ديالو ما طويلاش بزاف، 46 secondes. ماشي متحمسه، بغيت نشوف التعليقات ديالكم، بغيت نشوف التعليقات ديالكم، بغيتكم كلكم تكتبوا لي في هذاك ال reel. بغيت نشوفكم ال réaction ديالكم، شنو كتفكروا، واش انتظرتوا هذا ال reel هذا، ما انتظرتوش. هادشي اللي نقول لكم. نص ساعة ان شاء الله يتحط لكم على 6 مساء بتوقيت المغرب. ونتمنى نشوف كومونتيرات زوينين ماشي خايبين. Voilà، هادشي اللي كاين. شكرا لكم البنات. تركض لي، تركض لي. فضلي وفاتح ايدك، حضني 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 ريدك، استثنائي استثنائي حبك بطباعه، بحضنك بحضنك اوقف الساعة. هذا المقطع. سلام البنات. سلام. اليوم قررنا نقول لكم مفاجأة اللي تقريبا 90% فيكم عرفوا شنو غيكون. On va partir. Voilà البنات، نتوما راكم عارفين علاش. ما on n'a pas le choix، غادي نمشيو للمغرب. شفت لكم راه صعيب صعيب بزاف هاد ال reel هذا. المهم ها انتم عرفتوها دابا، صافي غادي نمشيو ان شاء الله. كنصور لكم هذا الفيديو، غادي نمشيو تقريبا بعد غدا ان شاء الله définitivement من المغرب لاسباب صحيه. يلا السلام عليكم ونشوفكم في ستوريات. سلامه. الو. Bon, on est là pour vous annoncer la grande surprise. Voilà. غنقول لكم مفاجاة اللي هي كبيرة وبالنسبة لينا عمرنا فكرنا فيها، mais جا الوقت اننا annoncer ها لكم. La surprise, c'est On va on va s'installer s'installer au Maroc. On a décidé. On a Ça y décidé est. de quitter la France Voilà. pour le Et on Maroc, va إن شاء الله. partir au Maroc. C'est trop bien. Ouais. Et vous êtes contents, les enfants? Oui. Génial. Franchement, c'est génial. رغم ان les enfants malheureusement, attention les enfants، ولادي ما كيهضروش العربية وما كيفهموهاش، mais ان شاء الله غادي نشاركوا معكم كاع les étapes. بقاو معنا. C'est décidé définitivement, on quitte la France pour le Maroc. Ça y est. Et voilà. Là, on peut dire qu'on peut prendre juste un aller simple. C'est ça. C'est ça. Voilà, et ben on est tous très contents, en tout cas. Voilà, on est contents. Je On suis part au Maroc. impatient. Et voilà, c'est ça. C'est بقاو معنا باش super. تعرفوا كاع les détails et voilà le reste. Le reste la prochaine. La prochaine.